السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله إخواني الكرام. نتحدث في هذا المقطع عن مسألة زكاة الفطر، لا من جانبها الفقهي، وإنما أردت فقط أن أؤكد ما قلته سابقا حول المرجعية، وذلك عند قولي للمستثمرين في هذه المسألة: افهموا المرجعية كما أرادتها الدولة، كما أرادها ولي الأمر. المنشور الذي أمامكم الآن كتبه إمام في أحد المساجد، كلفه ولي الأمر بإفادة الناس في مسائل دينهم ونشر ما يؤلف بين قلوبهم، لكن للأسف هذا الإمام ضيع الوظيفة وترك المسؤولية وصار ينشر مثل هذه المنشورات. بالله عليكم، هل يعقل أن توصف شريحة من أبناء الجزائر بهذه الصفات القبيحة وأن يحكم عليهم بهذا الحكم القاسي؟ تدرون لماذا حذفت اسمه من فوق وحتى صورته؟ لأن فيه أبناء المسجد أو لجنة المسجد أو هو نفسه لا أدري كتب اعتذارا وحذف هذا المنشور، والاعتذار الآن أمامكم تعقيبا عن المنشور الذي صدر عن إمام مسجد علي بن أبي طالب حول الزكاة، والذي أثار ضجة في مواقع التواصل. هل رأيتم الآن شيء من آثار هؤلاء الأئمة؟ مفروض يحث الناس على التآخي ويعظهم في هذه المسألة بالذات، وهي الصبر والتحلي بالأخلاق عند النقاش وعند إثارة مثل هذه المسائل الفقهية. لكن للأسف صارت مثل هذه المنشورات تحدث الفتن والاضطرابات بين أبناء المجتمع الواحد. قال الإمام حذف المنشور وعبر صفحتنا يقدم اعتذار وتوضيح، حيث صرح أنه كان يقصد به فئة معينة لا علاقة لها بعين قشرة، يعني المكان الذي يتواجد فيه هذا المسجد، يعني المكان الذي يؤم فيه الناس، ولا يقصد به أحد من أهل هذه البلدة الطيبة. ومن جهتنا نرجو من رواد الفيسبوك التفاهم ودفع الفتنة والبلبلة. أولا نشكر كاتب هذا المنشور، ونشكر كل من كان سببا في حذف الكلام السيء، ونقول له: أمامك المنشور الذي حذفته، وليحكم المنصف العاقل. سأدفع الزكاة نقدا وأخالف اليهود المندسين في الإسلام. حتى إذا فرضنا أنك صادق فيما قلته، أنك لم تقصد أبناء بلدتك، يعني عادي جدا أنك تقصد غيرهم. الكلام الذي كتبته هو كلام كتب بحروف عربية واضح المعنى جلي الفكرة. كل من يقرأ هذا الكلام يفهم أن من لم يدفع زكاة الفطر نقدا فهو من اليهود المندسين، تكفير صريح. وهذا الإمام يظهر أن له توجه خطير جدا. أنا على يقين أن عقلاء البلاد سيعالجون هذه القضية. أخاطب هذا الإمام وأضع بين يديه بيان وزارة الشؤون الدينية والأوقاف، فهذه الوزارة تابعة للدولة الجزائرية، ما هي تابعة للوهابية ولا هي تابعة للسلفيين ولا هي تابعة للمداخلة ولا علاقة لها باليهود. أيها الإمام، انظر وتأمل في هذه الفقرات. قالوا في بيانهم وفقهم الله، قالوا: وقد ذهب إلى جواز إخراجها نقدا. ألم تستفد شيئا من هذه البيانات؟ ألم تستفد شيئا من هذه الوزارة التي وضعتك إماما؟ لم يقولوا إلى وجوبها، بل قالوا إلى جواز إخراجها نقدا. عمر رضي الله عنه ومعاذ رضي الله عنهما من الصحابة، وعمر بن عبد العزيز وطاووس من التابعين، وهو قول لأشهب وابن القاسم. كما قلت سابقا، المرجعية لا تحدد معالمها على حسب هواك، ما تزيدش عليها كما يقال. الوزارة ولاة الأمور يخاطب الناس بهذا الخطاب اللين اللي يخليك أنت تقرأ تفهم أنه المسألة هذه فقهية، خليها في إطارها الفقهي. نعم نتناقش ونتكلم ونتحاور، لكن بالعلم والحجة، مش بالسب والشتم وإطلاق مثل هذه الأحكام القاسية. الله أكبر، اليهود مرة واحدة. انتبه إلى قول الوزارة ومذهب أبي حنيفة وسفيان الثوري والبخاري وقول ابن تيمية. وزارة شؤون دينية في بلادنا تذكر قول ابن تيمية في مثل هذا السياق المحترم. هل تقولوا عليهم الآن وهابية؟ هل تقولوا عليهم ضد المرجعية؟ مثل ما تقولوها على السلفيين قولوها على ولاة الأمور، قولوها على الوزارة. يعني تشوفوا الآن السلفيين ما كاش اللي دافع عليهم، يعني أمنتم جانبهم إلى هذا الحد. انظر إلى كلامهم: إذ يرى هؤلاء وغيرهم أن إخراجها نقدا أنفع وأنسب للفقراء. وانت إمام ما تعرفش صيغ التفضيل، إذا كان إخراجها نقدا أنفع فإخراجها طعاما كذلك نافع ومناسب للفقراء. ناقش المسألة كما هي، جيب أقوال العلماء
والعجيب يا سبحان الله أنك جيت في مسألة الجميع يعرف بما في ذلك ولاة الأمور أن هذا القول حتى لا نقول هو قول مالك أو قول المالكية، أقول هذا تنزلا، هو قول كثير من المالكية. كيف أنت تجي تقول أخرجها نقدا مخالفة لليهود المندسين في الإسلام ثم تعتذر وتقول بلي أنا ما قصدش أبناء البلد، يعني تقصد غيرهم؟ الله المستعان. نختم لك هذه الصوتية بشيء قد يوقفك على حجم المصيبة التي وقعت فيها. شوف قناة رسمية في الجزائر، قناة الدولة، قناة ولي الأمر، في وقت سابق في سنوات قد خلت، شوفوا ايش كان يذاع على السامعين وأمام المشاهدين. عائلة كبيرا وصغيرا، ولمن أراد أن يخرجها مما يقتات به ويدخر فمقدارها 2 كيلوغرام قمحا أو شعيرا أو تمرا أو زبيبا، والقطانية السبع، اللوبيا، الحمص، الفول، العدس، الجلبانة إلى آخره، وهو ما يعادل 4 أمداد أي حفنات متوسطة على كل فرد. هل استحضرت الآن أيها الإمام هذا المشهد الذي كان يذاع في القناة الرسمية للدولة؟ هل بإمكانك أن تتكلم عن صاحب هذه الفتوى وهو الشيخ أحمد حماني رحمه الله؟ هل بإمكانك أن تقول فيه عشر ما تقوله اليوم؟ في الحقيقة أنتم في كل مرة من يحدث الفتن في هذه المسائل ثم تلصقون هذه التهمة في خصومكم من أبناء هذا البلد. من قديم الزمان الجزائريين يقولوا بضرورة إخراج زكاة الفطر طعاما، ولا مرة شفناهم أحدثوا الفتن والخصومات، ولا مرة سمعنا في المساجد وفي الأحياء أنه فتنة قامت بسبب هذا الأمر. لكن مؤخرا بعدما استثمرتم في قضية المرجعية وحرفتم توجيهات ولاة الأمور، من ذلك الوقت احنا نستمع في مثل هذه المشاكل وهذه المنشورات السيئة وهذا التهجم على أبناء الوطن. كان حتى قانون يمنع الجزائري من إبداء رأيه في مثل هذه المسائل. مهم يلتزم بحد الأدب ويتكلم في المسألة من جانبها العلمي. نعتقد أنا بلي نخرج زكاة الفطر طعاما ولا واحد يمنعني، ولي الأمر ما منعنيش تتمنعني، وفوق هذا ننصح غيري أو نتكلم أو نتناقش في المسألة لكن بأدب. كفاكم استغلالا لمثل هذه المسائل للنيل من خصومكم، لأنه الإشكال هنا مش قضية أنك أثارتك هذه المسألة أو كتبت هذا غيرة على الدين، لا أبدا، كتبت هذا لأن خصومك من أبناء هذا البلد هم أصحاب هذا القول. الآن باش تفرغوا أوقاتكم للناس ولتعليمهم مسائل دينهم تقعدوا تفكروا في السلفيين فقط. لا بد من حرب السلفيين، أي مسألة يقولون بها لا بد من مخالفتهم حتى تكون حجة هؤلاء من الكتاب والسنة، من البخاري ومسلم، بل حتى لو كانت حجتهم من موطأ مالك. سيطول همكم إذا قعدتوا تفكروا بهذه الطريقة، لأنكم راكم تخاصموا أبناء هذا البلد. السلفيين راهم شريحة كبيرة جدا، فيهم ناس مسؤولين، فيهم ناس أطباء، فيه ناس دكاترة، هم أساتذة في الابتدائيات، في الثانويات، في الجامعات. كيف تصف هؤلاء باليهود المندسين؟ حتى إذا أنت ما قصدش يجي إمام يعرف قدر الكلمة لتكتب وين في وسائل التواصل. كلام مثل هذا لو تقوله في مقهى الناس ربما تصدم ويطلبوا منك توضيح، وفي أفضل الأحوال أن الناس يقتديوا بك في هذا الكلام، يتأثر بكلامك. لما نقولوا ما تخرجهاش نقدا يقول لك الشيخ قالنا على هذا يهود، يعني هذا يكون يهودي مندس. بربكم وش راكم حابين تدخلوا البلاد في فتنة إرهاب أخرى؟ أنت تتصور أنه كل خصومك الآن ناس كبار وفاهمين وعقلاء، فيه شباب صغار مطلعين لا عندهم تجربة ولا جلسوا للشيوخ ولا للعلماء، يتأثر بمثل هذا الكلام، يقول لك كيفاش تقول علي يهودي؟ هذا كلام خطير جدا. كثير من الناس إلى هذه الساعة لم يفهم حقيقة مثل هذه الخرجات وما ستؤدي إليه. ختاما، ما تستغلوش بيوت الله عز وجل في نشر أحقادكم. انت راك موظف وراك تخلص، راهي وظيفة شريفة، راك تؤجر في دعوتك، هذا مرتب راك تديه كما يقولوا حلل دراهمك وفكر في مستقبلك كذلك. احمد الله عز وجل عندك منصب عمل غيرك راهو يتمناه، لأنكم الآن راكم تشوفوا روحكم وكأنكم انتصرتم. لا أدري من جاكم هذا التفكير، راكم غالطين والله الذي استوى على عرشه، راكم غالطين. إذا متصورين بلي ولي الأمر ما يفهمش هذه الأشياء وفتح لكم الباب لتتهجموا على السلفيين ممن تسمونهم بالوهابية والمداخلة، فراكم غالطين.
يتكلم بحجة وعلم، خليه سجال علمي. ما وش دخل اليهود يخرجوا الزكاة، زكاة الفطر، فضلا عن أنهم يخرجوها طعاما وليس نقدا. أنا في الأخير أشيد بموقف أبناء الحي أو لجنة المسجد، المهم الناس اللي يدخلوا في نصح هذا الإمام حتى حذف المنشور، ويريت يعمم مثل هذا التصرف في كل المساجد. راني نشوف الآن كثير من الأئمة أو يخرج بوجهه في مقاطع فيديو ويكفر جزائريا. أنا نقول تكفير، ما نتكلمش على مجرد طعن، مانيش فارغ شغل باش نتبع كل هؤلاء يراهم يتكلموا في وسائل التواصل. الإشكال وين راه الآن؟ ينتمون إلى بعض الطرق الصوفية ويصدع بها في حسابه، لكنه تكفيري على طريقة داعش. يكفر شريحة كبيرة من الجزائريين ويحرم زواج منهم ويحرم ذبائحهم، مش مجرد يحرم الصلاة خلفهم، بل ينكر على الناس لا تصلوا خلفهم. قضية هذه إن شاء الله تعالج. ما عنديش شك في هذا الموضوع أن عقلاء البلاد سيتدخلون. من هذه الجانب راني مرتاح. ونختم بلفتة مهمة قد يغفلها الكثير من الناس. ألم تلاحظوا غياب وسائل الإعلام والقنوات والجرائد عن مثل هذه القضايا؟ مجرد نقل خبر مستحيل تشوفوه على شاشاتهم أو على صفحاتهم. تخيلوا لو كان هذا الإمام كان سلفي، أكيد لو كان راكو شفتوه في أخبارهم العاجلة وفي عناوينهم العريضة: سلفي مدخلي وهابي يكفر الجزائريين، إمام سلفي يحدث فتنة في حيه في مسجده، أين هي وزارة شؤون دينية؟ كان راكم شفتوا مثل هذه العناوين. أما والضحية هو هذا السلفي الجزائري، فأكيد لن تجدوا شيئا في قنواتهم، وهي والله من أخبث أنواع الخيانة. أنت على الأقل انقل الخبر، لا تدافع عن السلفي، لكن انقل الخبر. وقعت حادثة في مسجد من المساجد، انقل الخبر. يعني الآن تنقلوا الأخبار على حسب خلفياتكم. نسأل الله تعالى العافية، والسلام عليكم ورحمة الله.